لا اله الا الله. واش الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. اجي تشوفوا معايا الاخوان هذا الفيديو. فإلا كنت جديد معنا، ما تنساش تخلي ديك المتابعة وخلي معاك شي like لهذا الفيديو. شي نمشيو الاخوان اول فيديو، ها هو. شوفوا معايا الاخوان، راه سبحان الله راه بزاف، ولكن الصراحة راه توحشناها. المهم الناس دابا ديال، حيت كيقولوا بلا كاين دابا في طاطا، كاين شي بلايص في طاطا. المهم الاخوان، هذا الفيديو راه ماشي طاطا، غير كنقول لكم بلي زعما راه كاين اللي كيقول بلي كاينه في طاطا. كما كتشوفوا الاخوان، راه بزاف، سبحان الله. الله. راه هي اللي كتجي، راه كتجي. لا اله الا الله، لا اله الا الله. احنا على طريق الدمام الرياض، اليوم السبت. هادشي الاخوان راه في السعوديه، كاين السعوديه، كاين في ليبيا، كاين بزاف ديال الدول. لا اله الا الله، لا اله الا الله. المهم نهار دخل المغرب راه غتغبر عاوتاني. لا اله. راه مزيانه الاخوان، راه كتكال، هادي ما كليناش. شوفوا معايا الاخوان، شوف راه تبقى تعجب، سبحان الله. لا اله الا الله. الاخوان، ما تنساش انه تخلي معاك like و partage الفيديو. شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم. نتمنى الاخوان انه تخلي شي تعليق وشي like و partage باش ديما توصلوا بالجديد. اي حاجة الاخوان راه غادي تلقاوها في هاد la page ان شاء الله. كما كتشوفوا الاخوان، شوفوا معايا الفيديو، شوف شوف. الجراد اليوم احتل الحرم جنجويد. شوفوا معايا الاخوان. والله الجراد مبالغه اليوم، الناس بالله تصلي بيه جراده. لا حول ولا قوة إلا بالله. من عمك ده. الخير راه الخير هادشي الاخوان، ولكن غير هي الناس ديال الفلاحة الا طاحت في شي بلاصة. لكن مبالغه. ها هي الا طاحت سميتو في الجنانات راه كدير لها ال zéro. دي من وين ده يا اخي؟ سبحان الله، سبحان الله، ها. سبحان الله، حتى هي راه كتاكل بواحد الطريقة راه مشكل. كما الاخوان، هذا هو الفيديو ديالنا، فكنتمنى يعجبكم. ما تنساش انه تخلي معاك ديك ال like، ولا كان ممكن partage معاك الفيديو. نتلاقاو في الفيديو الجاي.